مريم استعرفت شنو؟ خليه. لا لا، مش يشبعها، مش لا لا، لا. أنا جبتها. يعرفها راهو. أنا جبتها. شفناك قبل بعضنا وصلنا في سهر انت موجودة فيه. يا حاج، بعد اذنك، بعد إذنك. شنو recherche؟ تعرف ال recherche على شكون؟ انسان نكره، نجمه في تونس. recherche في الباهي. مريم بن، سامحني يا مان، مريم. ميكا تدخل في دور الشريك وطلب اسامي الحاضرين باش يعمل ال recherche نتاعو، والشيء هذا مش معقول يا ميكا، راك تحكي مع الملكه، تلقاها حتى في ChatGPT. تكتب انا الملكة تخرج بالمولى. الحقيقة تبارك الله عليها، يعني في تونس الكل مشهوره، يعني يعيش. star تبارك الله عليها. نعرفوك غني عن التعريف، هذا كلام انا كبشت فيك خاطر نعرف اني شنو انت وش تديري في الفروحات، كيفاش تنصحي وتنشطي. لا لا، في الحنين بنجيبك فيه هني، نحب تنشطي خاطرك انت إن شاء في التلفزة، شفت جمعتك في التلفزة ممكن تنشطي ولا؟ انا ناخذ عندي مبلغ معين ناخذ. اي ولا يهمك، ودي نفس ما حتى اشكال.